هذا اطيب برياني لحم راح تجربه باول ايام رمضان. لحمه من دون عظم بهذا الشكل، اقطعها مكعبات واضيفنها بالجدر. راح اسلقها فقط بماي لمدة 10 دقائق وارجع اشيل عنها الرغوة اللي متكون بيها كل الزفر. واجي اضيف لها المطيبات، بهارات البرياني، هيل، ورق غار، نوم وبصرة، واتركها على النار نص ساعة. اضيف زيت، بصل مثروم، وحشوة الكوكتيل اللي هي بازاليا وجزر وبوتيتا. احمسهم حمسة بسيطة وارفعهم من النار. راح اضيفها زيت وشعرية وكشمش وفستق لحد ما يشقر لونها. اضيف لها استحقاقها من الماء واعوفها تستوي. ارجع اضيف ملح للحم واتركه 10 دقائق. ارفع كل مكعبات اللحم واضيف تمن مغسول منقوع حسب الكمية واعوفه يستوي. اضيف كل المكونات على التمن واتركهم يتجانسون حتى النكهة تتغلغل داخل التمن ويكون كله mix واحد. تركت المكونات تقريبا 10 دقائق وهسه جاي اخلطه على البسيط وراح اقدمه وياكم. هذا الشكل النهائي. لا تنسونا من المتابعة والمشاركة وال like. تحياتي لكل شخص جاي يشاهد هذا الفيديو.